الاحتفال بالمولد النبوي الشريف هو موضوع يثير مشاعر كثيرة لدى المسلمين. إنه وقت مميز يجتمع فيه المسلمون من مختلف أنحاء العالم للاحتفال بمولد النبي محمد صلى الله عليه وسلم. إنه وقت يعبر فيه الكثيرون عن حبهم وإجلالهم للنبي صلى الله عليه وسلم من خلال الصلاة وقراءة القرآن وتبادل القصص عن حياته وتعاليمه. ومع ذلك فإن حكم الاحتفال بالمولد هو موضع نقاش بين المسلمين. البعض يرى أنه بدعة، بينما يعتبره آخرون فرصة لتعزيز الإيمان والتقرب إلى الله. يقدم الشيخ سمير مصطفى وجهة نظر متأصلة في أهمية اتباع سنة النبي صلى الله عليه وسلم، مشددا على ضرورة الالتزام بالتعاليم الصحيحة. تدعونا تعاليمه إلى دراسة أصول هذه العادة ومدى انسجامها مع التراث الإسلامي، والتفكر في كيفية الاحتفال بما يتوافق مع القيم الإسلامية. يؤكد الشيخ سمير مصطفى أن النبي صلى الله عليه وسلم نفسه وصحابته الكرام والأجيال التي أتت بعدهم لم يحتفلوا بالمولد النبوي. هذا الأمر ليس مجرد تفصيل صغير، بل هو جزء من فهم أعمق لتاريخ الإسلام. هذه الحقيقة التاريخية لها وزن كبير في منطقه. إن دراسة هذه النصوص القديمة تكشف عن الكثير من العادات والتقاليد التي كانت موجودة في ذلك الوقت. إن غياب هذه العادة في الأيام الأولى للإسلام يشير إلى أنها لم تكن تعتبر جزءاً لا يتجزأ من الدين. هذا يفتح باباً للنقاش حول ما إذا كان يجب علينا اتباع هذه العادات اليوم. تعتبر حياة النبي صلى الله عليه وسلم القدوة المثلى التي يجب على المسلمين اتباعها. إن دراسة سيرته النبوية تعطينا فهماً أعمق لكيفية عيش حياة إسلامية صحيحة. لذلك فإن غياب هذا الاحتفال في زمانه هو نقطة مهمة يجب مراعاتها. إن فهم هذه النقطة يمكن أن يساعد المسلمين في اتخاذ قرارات مستنيرة حول كيفية ممارسة دينهم اليوم. يقر الشيخ سمير مصطفى بأن من يحتفلون بالمولد النبوي غالباً ما يفعلون ذلك بنية حسنة، سعياً منهم إلى تكريم النبي صلى الله عليه وسلم وإظهار حبهم العميق له. إنه يتفهم الرغبة في التعبير عن الحب والإعجاب بالنبي، ويشعر بأن هذه المشاعر نابعة من قلوب مخلصة. ومع ذلك يحذر من أن حسن النية وحده لا يمكن أن يبرر الممارسات التي تفتقر إلى أساس في الإسلام. يؤكد الشيخ على أهمية طلب العلم والتأكد من أن أفعالنا تتفق مع القرآن والسنة النبوية، مشدداً على أن المعرفة الصحيحة هي السبيل الوحيد لضمان أن تكون نوايانا وأفعالنا متوافقة مع تعاليم الإسلام. يدعو الشيخ إلى الحوار المفتوح والتعلم المستمر، مشيراً إلى أن الفهم العميق للدين يساعد في تجنب البدع والتمسك بالمسار الصحيح. يؤكد الشيخ على أن أفضل طريقة لتكريم النبي محمد صلى الله عليه وسلم هي اتباع تعاليمه وسنته. لقد كرس النبي حياته لإيصال رسالة الإسلام، وشدد على أهمية الصلاة والزكاة والإحسان واتباع أوامر الله. يذكرنا الشيخ سمير مصطفى بأن الحب الحقيقي للنبي يجب أن يتجلى في حياتنا اليومية والتزامن بهديه. في النهاية يذكرنا الشيخ سمير مصطفى بأن هدف كل مسلم يجب أن يكون السعي إلى القرب من الله. يجب أن تتجه جميع أعمال العبادة والتقرب إلى الله نحو هذا الهدف الأسمى. ويشجع الشيخ المسلمين على التركيز على العبادات التي ثبتت في الإسلام بشكل واضح، وهذا يشمل الصلاة والصيام وقراءة القرآن وإخراج الصدقات. تدعونا وجهة نظر الشيخ سمير مصطفى حول الاحتفال بالمولد النبوي إلى التأمل في أهمية اتباع القرآن الكريم والسنة النبوية المطهرة، ويدعو إلى التفاهم والاحترام بين المسلمين ذوي وجهات النظر المختلفة. في النهاية يذكرنا بأن الوحدة والرحمة من القيم الأساسية في الإسلام، ويجب علينا أن نسعى جاهدين للدخول في حوار قائم على الاحترام والتفاهم حتى عند مناقشة الموضوعات الحساسة.